هيا اسمع. هاد النهار باغي ندير لك واحد التحدي. انا ما عمرني درت لك هادشي التحديات وهادشي. اول مره عاشق يدير لي شي انا غادي تحدي. ندير لك تحدي ساهل ياك، ولكن ديما تقدري عليه. التحدي انت غتربحي 100 درهم، حاجه بسيطه سهله. غادي نوضو، غادي تعمري 2 كيسان ديال الماء منها مسباله وغادي تشربيه. الا شربتيهم كومبلي غتدي 100 درهم. انت عارف يمكن الماء ديالهم ما كيتشربش. ماشي الماء ديال الحسيمه، ماشي هو التازه. حنا بحال كنشربوا، حنا بحال كنشربوا الماء معدني. يلا 100 درهم تعطي لي قدامهم. نعطيك 100 درهم. بعد واحد شويه هكا التليفون. انا ديديكاس لحنان. سيدرا حنان ها هي معايا هنايا في التليفون دايره مع ابي الفيديو. ديديكاس ليك، خليك انت تحضري التحدي. غندي 100 درهم. 100 درهم. هضري قولي لنا شي كلمه. انا متاكد ما تشربيش 2 كيسان واخا ما شنو مشى الصوت. حنان كاين بنادم دابا يقدر يجي هذا الشيء بيت، ولكن انا اللي عارف. وعطيني شوف 2 كيسان من هذا، هي هذيك راه السيطره ولا هذاك صغير. راه نغسلو. لا غسلو. قولي والله الماء ديالو صعاب الحوتي، انا بدي ما كنقدرش نشربو. اخفيري في كيبان. لا مزيان بخير. لا فيه الاملاح معدنيه بزاف بصح. شرب 2 كيسان. عين صافي بارك. يلا شرب 2 كيسان. تشربي واحد ما نعقلش عليك. ويلي على ما عندهم نبردوا شي شويه ونشربوا. شربي 2 كيسان. انا هضرت لك تعمري مسباله. عنده السكر. اختي قضيه فيها 50 درهم. الشيء لا كان حاكم والله يديرها بدون تردد. خطا فيها 100 درهم. علي سماهن علي سماهن علي. برافو سماهن، برافو ياس. ويلي مازال تيجي حدا دقه واحده بعاد الكاس. مازال تيجي كويس. بحال فيه جافي. هذا راه غير الواد حرم معدل. لا حط حنايا راس الماء طبيعي ديال الجبال. 50 درهم عندي دابا. لا ما كاينش 50 درهم عندك. غتشربيهم 2 تدي 100 درهم. يا اسمعني يلا اسمعني الشجاعه. عيد عليك النهار كامل. يا اسمعني انا 100 درهم عيد عليك النهار كامل. ما تقدري تاكلي ما والو. اقسم بالله باش جيت المره اللي دازت شربت مره واحده كاس واحد صافي ما بقيتش كنشرب. عرفتي شنو جاتني التقيه. الله يسمح دابا علينا. اسمع، انا هاد الكاس ولا شربتي اسمها الثاني وقرتينو غيبقى يجيك ساهل مره اخرى تشرب ما يعجبوك. دابا برافو اسمع، برافو يلا اسمعني يلا برافو. مشكله ماشي الماء، مشكله لقيتوني واكله باغيطه كومبلي برداتي. لو كنتي كدير الماء ما تقدرش تشرب ديريكت. عيد ديريكت بحال كتشرب شي دواء. برافو جات 100 والله الا دات 100 درهم بالله. عينو تشوف واحد فلوس راه عندي. اجي وتبعوني. مي ماشي عطيني فلوس عندي. عايد دات 100 درهم ملكيه ما نزيد سميه. يلا هاكي حنان شربتي انت؟ لا والله ما كنشربوا بالله. عندك كيكونوا هاد الجهه ماشي بحال داك الجهه فين كان ساكن صاحبي. 100 درهم. عندك شكون يقول لك اسمع ديك 100 درهم تجيب لي منها شي حاجه حيت انا شجعتك. ديالك كامله انت كلشي ديالك. والله الا بحال فيه جافي ما نشوفش فيه حيت هادي روعني معاه. اسمح لينا كي جاك تحلتي لا حشيتي ولكن والله الماء ما تقدروا تشربوه. قلت انا لا بالنسبه للناس بحال حنايا في تازا عندنا. هو عارفني ما نقدرش نشربو حيت انا الماء ديال لا دارنا خانز ماشي يا صاحبي. الماء ديال دارنا الماء الله، ولكن هذا خانز فيه واحد الريحه خايبه ولكن ما تعيبناش على الماء الحسيمات بلادي. لا ما كنعيبوش حنا الناس الحسيمه. حنا قلنا هذا الماء ماشي هو داك الماء اللي كنشربوه. الماء صعيب والله ما تقدر تشربو. انا براسي ما كنقدرش وخصوصا سخون. الا بغيتي تشربي نديرو خصك تبرديه في مزيان. الثلاجه ديال لي بريس. قلت له نديرو في الثلاجه حنان.
قلت له نديرو في الثلاجه ما بغاش، ولكن عرفتي شنو دابا ما عادش نقدر ناكل. واخا تفرقوا بالعكس لا شويه، لا ملي كيبرد شويه، ملي كيبرد شويه. انا ما نقدرش. المهم انا ربحت في التحدي، انا غلبت عاشق. اول مره عاشق يدير لي شي تحدي هو هذا. المهم ما عمرني نعاود نتحداك. قال لي عمرني نعاود نتحداك. دابا نزينا اش نقول لك، غندير واحد التحدي انا ياك علاش؟ نرجع لك 100 درهم. ها هي هاد الكاس هذا غادي نعمرو لك بالماء هكا، خصك تقلبو بالزربه الطرق وتولي تشدو الكاس بالماء عامر. كيفاش ما طيح حتى قطره؟ واه دير له هكا تقلبو في يدك وتولي ما يمكنش. ممكن. خصك انت قطرة. تكون وتعمريه كومبلي حتى الفوق. ديري النص ولا اللي عجبك، المهم ما تهرقش منه حتى قطره ما تنزل. نعاين ونفكر فيها، اري الكاس نفكر. انا نرجع له 100 درهم لا ديالو. الكاس يلا انا ما نشوفش الكاس كيدير واش ضروري يدور هكا؟ ضروري يدور، ضروري تقلب هكا في يدك لا. حتى ما ولا دير له كيما بغيتي، المهم تولي واش تشد. ضروري يدور هاد الدوره هذه؟ ضروري يدور واه. ولا ندير غير ها؟ دير الا قاد انت دير له هكا في السما وتلقى تولي تشدو ديرها له، المهم ما يتهرقش. والله الا تحدي حق الله العظيم الا شفتو يضرب دوره. واه تحدي شفتو في تيك توك، ضروري يضرب دوره. وهذا ديالنا ما سقطلهمش. ها هو دار دوره هكا. انا نصير والله ما يقدر يديرها. يلا تهلاو بلا ما يضيع لي الفيديو ديالي، انا ربحت 100 درهم. لا ما يمكن. احنا رجعنا لكم، لقيتونا دابا جينا للمرسى منا، لقيتونا جينا للمرسى. غادي نمشيو للبحر يعوم عاشق، خدينا الطوموبيل هنا غيمشي يعوم. مازال ما لا الشميشه. انا صراحه ما عنديش مع العومان بزاف، اول حاجه وثاني حاجه جاني البرد، باقي البرد شويه حيت هاد النهار قالوا نورمالمون غتكون الشتاء. مره الشميشه بحال دابا هي كاينه الشميشه ولكن شويه وكيرجع البرد. ما غاديش نعوم حتى الغدا ان شاء الله الا كتب. كان الجو زوين راني غنعوم، ما كانش زوين ما غاديش نعوم، حيت اصلا انا ما عنديش مع العومان. الا كنتو تفرجتوا لي فيديو ديالي اللي قبل فاش مشينا لتطوان، جوج المرات ولا ثلاثه اللي عمت. شوفوا المده جلست تما 20 يوم وما عمتش بزاف. نمشيو مع السي عاشق هو اونتوني. ها عاشق حاضر طلاكيطه والله هيلا. نمشي نجلس انا كي ديما حاضر. غنمشي نجلس وهو يمشي يعوم. المهم انتو معايا. المهم بغيت نقول لكم حسيمه زوينه الصراحه، يعني واخا تجلس غير في الدار بدلتي حيط بحيط كتحس براسك انك خرجتي وفوجتي. عجبتني، ولكن ما كاينش بحال الناس ديال تازه. تحيه لكم، تحيه الناس ديال الحسيمه والناس ديال المغرب كله، سواء في المغرب او خارج المغرب. ايوا انتم معايا في هذا النهار نبارطاجي معكم. بالنسبه للناس اللي سولوني قالوا لي بارطاجي معنا على حساب في الانستغرام، سولتوني قلت لي نبارطاجي معكم الكرا وداكشي. الصراحه الكرا غالي، ما عرفتش انا في الصيف شنو غادي يديروا حيت دابا وغالي. ابارتمون هذيك اللي صورت لكم غتشوفوها في الفيديو ب 400 درهم اوتيل ابارتمون. وكاين لي زوطيل المهم ولاو 700 800، حنا اللي كنا شايفين ب 450 ولا 800 ياك. دخل عشاق البوكين 850 درهم يمكن. المهم كلشي غاليين. هذه اللي خدينا حنايا في السونتر فيل فين كاينه الساحه مزيونه، اوتيل ابارتمون ب 400 درهم. وكاو زعما شي واحد بغى يجي راه عندنا النمره ديال السيد نصيفطوها لكم وتواصلوا معاه. نقيقيه زويونه كيف ما شفتوا بلا سانسور. بعدنا الطوموبيل السفير. معليش نتمشاو، انا كتعجبني المرسى. هنايا كاين البطوات كيصلحوهم كيعاودوهم كيسوديو داكشي في المرسى. المهم جو مزيون، وغير هاد الريحه سبحان الله العظيم ديال البحر، كتشوف البحر والريحه ديالو النفسيه كترتاح والله العظيم. هانتوما شوف. ايوا يلا المهم هانتوما خليكم معايا. وصلنا للبحر، تمشينا واحد المسافه صراحه لاجلينا بحر ضمت شويه هذاك الماء اللي شربني عاشق. ودابا حنا وصلنا. لقيتوني حيدت الصنداله، جبت معايا الطلاكيطه. قولوا لي في لي كومونتير واش كتقولوا الكلاكيطه ولا الطلاكيطه. عاشق كيقول لي الكلاكيطه وانا كنقول له الطلاكيطه. قولوا لي في لي كومونتير واش الكا ولا الطاء. صراحه الكا انت كتقول كلاكيطه، انا كنقول طلاكيطه وهو كيقول كلاكيطه. المهم شنو بغيت نقول لكم، بحر خاوي ما كاينيش الناس بزاف، ما كيعوموش بزاف حيتاش البرد. هانتوما
شوفوا عاشقين كيعوم فين هذيك الحجره. المهم انا غادي نصور لكم عاشق كيعوم وانا غادي نجلس هنايا. كاينين شويه د الناس ماشي بزاف كما كتشوفوا. هذا كيماضو، هذا بحر ديال كيماضو. انتوما عاشق يا البنات. انتوما عاشق سخون خليك كيخلعوا الماء بارد بصح. شرب الماء باش ما يضربكش البرد. يلا عاشق يلا كوراج. كيبرد راسو بعدا اول غطسه هاد العام. يلا عاشق جريه وحده جريه وحده. بسم الله. جا بارد باصلو انا والله ما نقدر. صافي ولفتي. كي جاك؟ ها؟ بصح مالح. الماء العومه الاولى. وجاك الماء بارد. ايوا سير باش ما تبردش. انا تلف عليا العومان. انا تلف عليا العومان. بحال كنت كنجرب. عينك اصلا حمار ودغيا. عرفتو جاني النعاس. عاشق غادي يمشي لواحد الحجره. انا نقلب لكم كاميرا نوريها لكم وراه غادي. فين غادي؟ واحد الحجره راه هي فين غتبان لكم. فين كاين ديك البيدال الباطو ديال البيدال. فين كاين هذاك البيدال غادي يمشي قاطع من هنا حتى لتما. ايوا المهم انا نقلب الكاميرا ونصوروا لكم. صراحه سعدات وعندهم مع العومان. انا ما عطاونيش في العومان. ما عنديش معه وصراحه ما كنعرفش نعوم. يعني كنعوم غير هنايا صافي. الا جات شي موجه تقلبني في الدين. وعاشق دخل عاشق صافي. هو غير دخل الماء دخل المره الاولى قال لك جاه الماء ولفو جاه سخون. انا عرفت عينيا ضروني جاني النعاس. نعسنا مع 3 وفقنا مع 6 الصباح. بلا ما نطول عليكم لا فيديو نقلب شويه نصور لكم عاشق وصافي. بلا ما نطول لكم لا فيديو هنايا عاوتاني حتى نشوف شنو غندير نبارطاجي معكم ونديكم تغداو معايا. تهلاو في راسكم.